طيب انت كنت بالكمية ما عادش تزرع الكيل. عبد الرحمن تزيدوا تخرجوا واحدة، تخرجوا ديك ونحط لك كوطه. لا لا، ودوك نجيب نوريكم الخير. نزيدوها شوية ماء ايوه مع الغلي وكذا داك، إيه. خاطر درك الغلي درك اسمع المرميطه درك. اسمح لي، داير كوكوطه ولا مرميطه؟ الكيكوطه كنت تعطيني نديها للدار ندير لك. مش خسارة والله ما يخسر. نهار ندير لك كيكوطه وديها لداركم وعلى وجه. والله ما يخسرها وعلى وجه. دوزنها وديرها. ايه واش دوزنت فيها؟ ندير لها الدنيا كلها، الثوم، البصله، البطاطا، ايوه، الفلفل، الطماطم، الكروية هذيك الحمراء والخضراء، كيف تقدرها بدي الزيت، ايه الملح. هذا ديت معايا المزرعة ولا تلقاها زينة. هاو يحكي لك درك المرميطه كي نديرها في النار. احكي له احكي له. كي تركها من بعد نديرها في النار مع الغلي هذاك تشرب شوي، نزيدوا لها شوية ماما. درك نوريها لكم، نقول لي زيدها شوية ماء ولا لا. احكي له. لا لا رحنا يا خويا، خير ربي يا عمي الاخضر ما تهلي فيا مسكين، مدايرني كي واحد من خاوته ولا واحد من ولاده. صح، ما نكذبش على ربي. خميس ولا الجمعة؟ لا سملاح ياسر عمر ان شاء الله. نخرج مع ولدي مع وراجل تاع صحتك، مش در ولا الملة والثامن جوج العشاء. راجل شيخ كبير ابنه. انا عندي جماعة جايين قاعد نديروا الملة وندير. انا عندي في الحاسي وفي الحاسي. شيخ تكذب على ربي حرام. يخدمها يا اخي، شوف السوق كيفاش يخدموها. والله يخدموها صح. بس حوشيه اللحم يجبدوا فعل والعبد. وصاحبي ولا خويا خلاص عمر ان شاء الله. ايه وماكلين الملح وسنوات مع بعضانا. إيه. ونعرفوا ديار بعضانا وداخلين لبعضانا. إيه. الحمد لله في جنة. الحمد لله. لما مات اللهم لك الحمد. الدنيا فاضلة. ها وبيناتنا لا الخير حتى نموتوا ان شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. ها ايه شوية شعر. انا باغي نقدم لها شوية جمر الملح. خلي تغلي مثلا. عمر ما لا لا باش تقوى فيها النار ليه ليه يا عمر باش. شعر يعطيك شوية شعر. فيها. لا. روح يا عم قال لك ما عنديش شعر. طيحها كم.